الحمد لله، نتصور فما اليوم الاداء، فما résultat تبعت. يلزمنا نكملوا نخدموا على رواحنا، staff جديد، نكملوا نخدموا على رواحنا. عندنا des objectifs، يلزمنا ان شاء الله اخر العام on atteint nos objectifs ان شاء الله. فلسفة جديده، معناتها يلزمنا احنا كجوارات نتاقلموا مع كل entraîneur، يلزمنا نخدموا على رواحنا، واللي يطلب من staff technique يطلب من الجوارات، يلزمنا يكون المردود sur terrain.